طيب ابغى ارجع معك دكتور لموضوع انقطاع النفس وقت النوم، لانه حقيقه موضوع مهم جدا. ايش المضاعفات دكتور اللي ممكن تحدث على المريض اللي عنده انقطاع نفس وقت النوم؟ بالنسبه لانقطاع النفس وقت النوم، اكتر حاجه ممكن تعمل لنا مشكله هو كميه الاكسجين الموجوده في الدم بتقل. فتخيل ان انت الاكسجين اللي واصل لكل اجزاء جسم الانسان قليله، فناخدها كده بالترتيب، نيجي على المخ نلاقي المخ الاكسجين بتاعه ما بيوصلش كويس، فتلاقي المريض صاحي من النوم ما نامش كويس، عنده رغبه في النوم اثناء النهار بشكل كبير جدا، بتلاقي عنده حاله عصبيه كتير. بعض المشاكل اللي بتقابلنا، الناس اللي بتسوق فترات طويله وعندهم شخيره او توقف تنفسي اسنانهم، للاسف الناس دي ممكن تنام اثناء القياده. ولو كان زي ما بيقولوا عندنا بياخد خط ولا مسافه طويله، ممكن فعلا ينام في اثناء النوم ويعمل مشاكل كتير. وبالتالي فدي من ضمن المضاعفات الخطيره، اللي هو الرغبه في النوم، وبيحصل ده غصبا عن المريض، كميه أيوه. الاكسجين اللي بتقل، فغصبا عنه الجسم بتاعه بيرفض ان هو يستمر، يعني وبيحتاج ان هو ياخد راحه فبينام. الحاجه التانية مضاعفات القلبية. مضاعفات القلبية أساسها ارتفاع ضغط الدم، واحنا قلنا قبل كده ان معظم الحالات اللي كان ارتفاع ضغط الدم سببه الشخيرة وتوقف التنفسي أثناء النوم، الحمد لله المريض بيتوقف تماما عن أخذ العقاقير الطبية بعد العملية.